السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير، بصحة جيدة وباش ما تمنيتي ان شاء الله. فيديو جديد على القناه، كنتمنى ان نلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد باذن الله عز وجل وموديلات راقية وجميلة جدا، كنتمنى انها توق لكم وتنال الاعجاب ديالكم. والاخوات اللي كانوا كيسولوا، الله العلي العظيم الا انا في الفيديوهات اللي لاحظتوا الاخرين كاملين كنقول الاثمنه، غير ما فهمت انا كيفاش نسيت ما قلتش الاثمنه في الفيديو الاخراني، فهمتوا البنات؟ وانا غادي ندوز لكم. الحمد لله انا ما زعما لا استخفي من شيء، نقول الاثمنه ديال الحاجة كامله، ماشي من داك النوع اللي غادي تجي المحل غتلقاي ثمن، وملي غادي نقول ملي تجي عند ملي نهضر معاك في التليفون غنقول لك ثمن واحد اخر. ثمن fixe عندي، والاخوات الكليانات اللي عارفين راه كيجيو تيتقداو كياخذوا السلعة ديالهم، ما كاينش غرام ديال الشك. مهم البنات، جبت لكم عباية شهبندر. قبل ما نبدا العباية ديال شهبندر هذه باقا ما حطيتهاش هاد البنات، هذه انا خديت منها وحده اصلا، كاينين اربعة ديال البياسات، شفتني واحد الاخت دابا لابساها خدات وحده، يعني يبقاو جوج. كيف ما تتشوفوا ما شاء الله العباية كتجي كلوش وفنه وفيها واحد détail البنات، كيبان لهم détail؟ لا. ها لا، شوفي. لا. حتى هكا ما كيبانش، شوفي. لا، ما باينش. ها؟ ما باينش حيت كاين الجهة الاخرى. كاين هنا، شوفي دابا. شوفوا ال détail ديال العباية البنات، ما شاء الله فيها حتى détail من القدام، ما نقدرش نوريه لكم، تنوريها لكم الا شفتها هنا المحل. مهم العباية فنه غزاله وفهمتي كتغطى، يعني ما كيبقاش يبان داك ال détail، ما كيبقاش يبان هذه بالشال ديالها، ما كيبقاش اللي يبان هكا في الزنقة ولا شي حاجة. والكلوشه ما شاء الله، الكلوشه فيها تبارك الله. هذه دايرة بالشال ديالها 600 درهم. العباية شهبندر البنات اللي بزاف ديال الاخوات سولوني عليها وبغاوها وداكشي، انا وفاتها لكم، حتى هي دايرة 600 درهم البنات. كيف ما تتشوفوا ها نتومايا، شوفوا كيفاش دايرة، حرير كوري، عقلوا على السميات وديروا screen. ها نتومايا غنلبسها لكم وتشوفوا كيفاش كتجي. عباية الدشدشه دايرة 450 البنات، 450. العبايات هاد مسعودي دايرة 450 البنات. طقم الملكة الشرعي داير 500 درهم البنات. كاين هاد اللون وهاد ال pistache. المهم الكحل بقات فيها غير وحده عندي في الدار. شنو نسيت ما قلتش، عباية هدمه دايرة 450، باقي منها شي قطع. عباية شهبندر style فراشه، هانتوما البنات عباية شهبندر style فراشه. هادشي كله هاد الجديد كله غادي يلبسوا لكم باذن الله عز وجل. 600 درهم بالشال ديالها، قلنا لكم لا 700 لا والو البنات. عبايات ديال الحرير معروفين الثمن ديالهم في الفيسبوك شحال دايرين. قارير 450، باقي فيها شي الوان. نقول لكم دابا شنو باقي. باقي ال double XL في هاد la taille، باقي ال L في ال gris مغلوق، باقي هاد ال gris داير عليه شوية، هذا المهم مختلفين ال XL، وباقي في ال XL في ال bleu canard. صافي هادو هما الالوان اللي باقيين فيهم. هاد الباج باقي فيها شي طايات، ها هادي تقدري تلقاي فيها، نلقاو فيها عندي في الدار فيها شي série ولا هذا اللي بغى double XL ولا اللي بغى L. المهم اللي حطيناهم هنا تباعوا. دابا اللي في المحل كاينه ال double XL بما جبت les tailles الاخرين. عبايات هدمه رزان. رزان بقات فيها جوج بياسات، double XL في هادي و double XL في هادي. كتلبس ال XL وكتلبس ال double. عباية هدمة، هذا موديل جديد كنت جبتو في الاسود، دابا جبتو في الالوان. فيها جميع les tailles البنات، جميع من L حتى الطاوه ولا ال quatre، طاوه كتلبس ال quatre حتى الطاوه XL. كيف ما تتشوفوا اخوات طويلات العريضات، كاين الطايه ديالكم، كاين في هذا اللون هذا grenat كيبان اللون ديالها حقيقي، كاين ال bleu marine. كاين الزيتي. كاين هذا الموف زوين. وكاين هاد الفصيلة الخشوفي ولكن مغلوق. المهم هادو هما اللوينات اللي كاينين. 450 450 600 درهم 450. عباية اغادير فيهم مبقاوش وقفوا واحد جوج بياسات. دايرة 450 حتى هي بالشال ديالها حرير كوري. تبعوا معايا وتشوفوا الموديل. المهم البنات كيف كتشوفوا هذا هو الموديل، كيجي على هذا الشكل هكايا ما شاء الله، كتجي راقية وزوينه. بيني لهم les détails باش ما يسحبوش. هذا راه bonjour شحال la marque ديالها و هالشال ديالها فيه نفس ال détail. ها صافي. المهم هذا هو الموديل. اللي عجبها يتواصل معايا على رقم 07 06 51 60 35، واعيد واكرر 600 درهم البنات. تبعوا. المهم البنات عباية فراشه كتجي على هذا الشكل، صراحة تليق في المناسبات، تليق في شي. المهم انا قلت لكم المناسبات، وكاين الاخوات اللي تيخرجوا بهم. المهم كتجي على هذا الشكل هكايا ما شاء الله تبارك الرحمن. عقلها اخوات اللي كيبغيو عباية فراشه ملحفه اللي كتسمى ملحفه شهبندر. المهم كتجي على هذا الشكل هكايا. والبنات راه فيها هذه فيها الطواقيات وطاقيه صحاحه حتى نتوما، واللي بغاها راه كيسدها. الا بغيتيش كاع ما بغيتيش الطواقيات تقدري تلبسيها ب deux pièces، تقدري تصايبي ليها التحتاني ديالها بحال هكايا وتحليها، غادي تجي عاوتاني شكل اخر. وبغيتو تسدوها راه غتسدوها عند الخياط، دوز ب couture من الفوق حتى لتحت. المهم العباية راه كتجي على هذا الشكل هكايا، وتبعوا معايا تشوفوا. المهم البنات كيف كتشوفوا هذا هو الموديل، كيجي على هذا الشكل هكايا. وريتكم ها اللوينات ديالو، اللي عجبها شي لون ما شاء الله. هاد الخضار هذا دابا يتلبس معاه مثلا فولاف، بيني اليوم فولاف هاد الكراميل هذا ولا beige crémé، ولا طقم ماليزي في ال beige crémé، غتجي رائع جدا. فين هما هادوك ديالنا؟ ها لا لا الباج. شو البنات ها انتم، حنا ما كنماريو واخا هكاك. الا طلبت الاخت شي فولان ماريوه ليها ما كاين حتى مشكل. عاوتاني بالنسبة لهنا هادو المزركشين تا همايا كنماريو على حسب اللون. المهم الموديل راه كيجي على هذا الشكل هكايا، واللي عجبها شي حاجة اللي عجبتها تواصل معايا على رقم 07 06 51 60 35. جزاكم الله خيرا الاخوات كاع اللي دخلوا عندي واللي تقداو من عندي وتبارك الله وكانوا فرحانين و satisfaits بداكشي اللي صيفط لهم. كنشكركم من هذا المنبر، والله يجعلني عند حسن ظنكم. والله يلاقينا مع ما حسن منا البنات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. نسيت الاخوات، انا غادي كاينه في حي الفرح، المحل ديالي اجي لطيف باش المحل ديالي باش ما تدوخوش، يعني ما عندكمش في ها الباب ديال البنات شتيه انا en face معاه، يعني ما غتشوفوه هنا ما غتشوفوه هنا، غتشوفوا دائما هكايا. وحدايا واحد من المحفظات ساد خالد ساد، صافي ماشي مشكل. صافي البنات، يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.